عندهم تيطلع الناس. متابعين جريدة عبر، السلام عليكم. مباشرة معكم من مدينة مرتيل. هاد السيدة كما تشوف العنوان تعرضت من النصب، شرات الدار وكتفاجأ ملي جات تسكن بأن كاين ناس اخرين بيدهم شاريين. غادي نخليوها تعاود هاد الواقعة ونتمنى الصوت ديالها يوصل للمسؤولين. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. انا القميري مريم، كنسكن في la Belgique وبغيت ندخل هنايا المغرب باش نستقر وداك الشيء، وشريت واحد un petit appartement في الاول عند هاد السيدة هادي، ومشيت عند l'agence باش هي اللي داتني عندهم، عند وكالة، ومستعده تشهد معايا وداك الشيء. قالت لي او كاين واحد المراة باغا تبيع الدويره ديال عندها بنيوته. مشينا شفنا الدار، صيفطوا لي les photos في الاول، شفنا الدار عجباتنا. قالت لك نهضر مع بنتي، باغي بنتها قالت ليها صافي ديك المراة هي اللي تاخذ الدار. مشينا درنا عند العدل، درنا داك compromis de vente، وعد بالبيع، عطيتها 10 المليون. قالت لي رخفي لي نقد اموري وداك الشيء، وملي تجي نكملو نعطيك دارك. جيت في 2024 كملت ليها، عطيتها هي وبنتها 15 مليون اللي باقا، تكتب عند العادل، سالينا كلشي. مشيت وليت رجعت عاود ديك الوريقه، اديت الواجب اللي كيخص العادل تقريبا واحد 2 المليون هكاك. مشيت قلت ليها سويرتات، قالت لي والله يعطيك السر تسنايني راني فتحت على ظهري ما نقدرش نوض وندير وندير، comme انا ما كنسكنش هنايا. قلت لها صافي واخا. مشيت انا كريت هنا في مرتيل في واحد الدويره، راه لحد الان راني كارياها. قالت لي OK صافي تجي نعطيك السواتات. وليت عاوتاني قلت لها السواتات، قالت لي تخيل لا خليها ليا، راني بنتي راه دايرة الامتحانات ديال المانيا، وخليها الله يرحم الوالدين عبي ما باش ما شتتش الافكار ديالها وداك الشيء. par contre كنمشي للدار كنجلسوا فيها، كنتعرضوا فيها، كنمشي انا وولادي، يعني ماشي الدار ما كنمشيش ليها، كنمشيو للدار ولكن هي اللي ساكنة. ولينا عاوتاني مرة اخرى قالت لي لا راه بنتي عيجوها شي خطاب ما خطاب، ما بغيتش نشتت البنت الناس وداك الشيء يشوفوا بعدا راه في الدار وهذا. قلت واخا. المرة الاخرى عاوتاني قالت لي تسنيني راه بنتي كدير ال permis وهذه، يعني حنا قمت قربنا على بعضياتنا. حليت واحد ال magasin.